خواتاتي، سلام الله عليكم. اللي بغى يطلب اخوتي يطلب، الله يديه في صحة جيدة. اللي بغى يطلب اخوتي يطلب، الله يعطيه شي موتة تكون مستورة. اللي بغى يطلب اخوتي يطلب الله تبارك وتعالى، الله يدينا في الضوء، والهلا يتكلنا على بنات، والهلا يتكلنا على اولاد، والهلا يتكلنا على الجيران. انتم اخوتي دابا كما تتشاهدوا وثلاثة الرجالة وجوج عيالات اخوتي، ونساو الام ديالهم، يعني توفات 3 ايام وهي باش توفات مسكينه مات. الدم والامانة مانتو، انا لله وانا اليه راجعون اخوتي. يعني تتفاجئوا غير بريحه الخناز. انتم كما تتشاهدوا معايا اللي حل الباب اخوتي، يعني كيحط يدو على نيفو بحكم اخوتي قوة الخناز. وهادو اخوتي الوالدين اللي تيوصي عليهم الله تبارك وتعالى، وتيوصي عليهم سيدنا محمد. وابكي على امك ما حدا حيه، وابكي على باك ما حدو حي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اش هادشي بدينا كنسمعو، اش هادشي كنشوفو، اش هاد اللي وصلت فينا كاع حتى لهاد الوقاحة باش نساو والدينا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اش هادشي تنشوفو، لا إله إلا الله.